آسف لو في يوم نظرة مني ضايقتك، لكن عينيا غصب عني عشقتك. كل حاجة فيكي ليكي تشدني، شكلك كلامك نظرة عينيكي وركتك، حتى شفايفك أو خدودك لما ترسم ضحكتك، اسمك رسمك مشيتك أو وقفتك، حتى لما تسلمي على حد أو تتكلمي أنت الأميرة وهم زي رعيتك. مش متكبرة بس مسيطرة، شمس منورة قادر وجودك إنه ينور دنيتي، أما وجودي عارف إني مش مهم في دنيتك، لكن زماني خلاص رماني في سكتك. بس لما عينيا بتقابل عينيك، بعينيك ليه من عينيا بتهربي؟ ليه بقرب وانت مش بتقربي؟ ليه تنطفي من عالشفايف بسمتك لما تلاقي عينيا بصة ناحيتك؟ صدقيني ما كانش قصدي مضايقتك، لكن عينيا غصب عني عشقتك. لو شايفة اني ما استاهلش محبتك، تبقي ظلمتي قلب حبك، تبقي بلغتي في قسوتك. انت ليه مش متخيلة اني فعلا بعشقك؟ بس انت صح، ما هو لو كل واحد بصلك تتشدي ليه، يبقى هتقضي سنينك تتشدي للي يبصلك. ما هو اي حد في قلب نبض لازم يتشدي لك، لان انت فعلا مذهلة. لكن مش هي دي المسألة، المسألة ان انت عمرك ما كنت بالنسبة لقلبي مرحلة، وانا قلتلك انك اميرة مبجلة، انك إجابة كل الأسئلة، إنك حلا فوق الحلا. وكان لساني ما قدرش يوصف لك حناني، ده مش خجل لكن عشان حبك أجل، ولأنه أعجب من العجب أنا مش هنسحب، هستعين بصديق هو الألم جايز يوصل لك إن النظرة دي مش من العدم، لا دي نظرة معجبة لبنت محجبة حلوة مؤدبة. انت لازم تعرفي ان حقك تتشرفي، ان انت اول بنت بكتب شعر في حبها، مش بس لاني بحبها، لا لانك تستاهلي اكتر من كده. والحكاية معقدة وانا مش عايز من كلامي اعقدك، ولا بجبرك ثانية تبدليني محبتك، بس في دواير صمتي عشقك. وانا بوعدك بعد لما رسالت بيا توصلك، مش هتلاقي تاني عينيا بصة ناحيتك، ده لو كانت نظرة مني بيتك. كل يعني